فالسلام عليكم، مرحبا بكم في الدرس الخامس من سلسلة PHP المبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا لي تيب ديال لي فاريابل. في الدرس هذا غادي نشوفو واحد الحاجة جديدة اللي هي لانكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون، يعني كيفاش نانكريمونطي وكيفاش نديكريمونطي. فالانكريمونطاسيون، فشنو هي لانكريمونطاسيون؟ فالانكريمونطاسيون كتمكنني انني نزيد مثلا يعني واحد على واحد الفاريابل. مثلا هنايا إلا درنا إكس إيكالا مثلا 9 وجيت لهنايا مثلا ودرت إكس بلاس بلاس ولا بلس بلس، فهذه هي لاخر لانكريمونطاسيون. إلا درنا بلس بلس هنايا فكيعني بأنني زدت لهاد إكس هذا زدت له واحد. فملي كنقول إكس بلس بلس فيعني كنزيدلو واحد، فإلا زدتلو واحد يعني غادي يولي كيساوي 10. فدابا حنايا إلا جينا لهنايا ودرنا إيكو إكس، حيت هنايا إكس عندو 9، فقلنا إلا درنالو لانكريمونطاسيون فخصو يولي 10. إلا جينا هنايا نشوفو شنو غادي يعطينا، نديرو أكتياليزينا، فشنو عطانا 10 هي اللي قلنا. فقلنا لانكريمونطاسيون كتزيدلنا بواحد. كاين كاين يعني طريقة أخرى باش نديرو انكريمونطاسيون. فممكن أنني ندير البلس بلس يعني من هاد الجهة، من الجهة ديال يعني من مور الإكس أولا قبل من الإكس. فنشوفو دابا شنو غادي يعطينا ملي درناها قبل. إلا اكتواليزينا فكيعطينا نفس الشي. فيعني درنا لانكريمونطاسيون يعني من هاد الجهة عطانا نفس الشي، بينما من هاد الجهة عطانا نفس الشي. فإلا هزيتي هاد الكود هذا ودرتيه مثلا في الجافا سكريبت، فهنايا مني لا جينا طبقناه في الجافا سكريبت، فمني غندير هنا بلس بلس فغادي تبقى 9 هي 9. علاش؟ حيت هنايا كي افيشي عاد كي انكريمونطي، يعني كي افيشي اكس عاد كي انكريمونطيه، فغادي افيشي لنا 9 من بعد ما غادي انكريمونطي والو، ما غيزيد عليها والو. بينما الا جيت لهنا ودرت بلس بلس، هادشي في جافا سكريبت ماشي في بي اش بي، فهنايا كيعطينا نفس الشي. الا جيت لهنايا ودرت مثلا بلس بلس وعاد درت موراها اكس، فعاد غادي افيشي لي 10 هنايا في الجافا سكريبت. فهذا هو الفرق بيناتهم، يعني في حالات ما، يعني في شي وقت ولا في شي انترفيو ولا في شي حاجة سولك شي واحد، فهذا هو الفرق بيناتهم. بينما في البي اش بي كيبقى نفس الشي كيتافيشا سواء درتيها من هنا اولا من هنا. فدابا قلنا لانكريمونطاسيون هي بالبلس بلس، كاين الديكريمونطاسيون اللي هي بالموان موان. فالموان موان كنقص منها، يعني كنقص منها واحد. فإلا جيت لهنايا دابا اكتواليزيت فخص تافيشي لي 8، فعلا فافشات لي 8. ونفس الشي بالنسبة لي يعني كما درنا البلس بلس، فممكن انني ندير هنايا موان موان، فغادي تعطيني يعني نفس الشي، غادي تعطيني 8. ودائما كيف قلتلك يعني في الجافا سكريبت، ففي الجافا سكريبت يعني مني غادي دير الموان موان قدام الاكس فغادي تبقى هي، بينما مني غادي ديرها يعني من مورا الإكس غتبقى هي، بينما قدامها عاد غادي تنقصلك. فهذه هي لانكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون. فمن بعد ما شفنا هادي فبغينا نشوفو عاوتاني، غنشوف نوريكم واحد يعني دي فونكسيون اللي عندهم علاقة مع لو تيب اللي هو string. فمثلا هنايا غادي نديكلاري واحد الفاريابل نسميها نيم. فهاد نيم هادي ولا عين نخليو هادشي باش يبقى يعني عندنا هنايا. فنقدرو نزيدو هنايا، نزيدو انكريمونطي هي هادي. فغندير إكس بلس بلس ونجي هنايا وندير هنايا ديكريمونطي اللي هي موان موان. ففقط غادي باش ما يبقاش عندي الكود كيت اكزيكوتا، فغادي نديروه يعني هنايا في داخل كما كنا شفنا في الدروس السابقة، يعني داخل لي كومونتير. فاحنا جبنا فقلنا غادي نديكلاريو واحد الفاريابل نسميوها
نيم، فملي غنديكلاريها نيم غادي نعطيها شي حاجة مثلا الصمدي سمير. فدابا إلا جيت أنا مثلا بغيت نعرف شحال عندي في هاد شحال عندي يعني الطول ديال هاد شحال عندي من حرف في هاد النيم هادو. فدابا غنشوفو دي فونكسيون سترينغ. هنايا فونكسيون سترينغ، فعندي هنايا النيم وبغيت نعرف يعني شحال ديال من حرف هنا، شحال الطول ديال هاد النيم هذا. فكاين واحد الفونكسيون اللي هي فونكسيون ديال PHP فسميتها strlen اللي هي هادي هي. فهاد الفونكسيون هادي كتاخد لي يعني هاهو كتاخد لي هنايا سترينغ. فكتاخد سترينغ كتعطيني يعني شحال فيه من يعني الطول ديالو. فدابا إلا جيت لهنا اكتواليزيت فعطاتني 12. فإلا حسبنا هنايا يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فكاين حتى ليسباس هنا، ليسباس وقيلا غير واحد ماشي جوج، أنا حسبتو جوج كاين غير واحد. فكاين عندي هنا 3 4 6 7 8 9 10 11 12. فيعني 12 الحرف هو هذاك. فقلنا كاين الفونكسيون strlen اللي كتعطيني يعني العدد ديال الحروف. فكاين واحد الفونكسيون اخرى مثلا الا بغيت نعرف انا البوزيسيون ديال واحد الكلمه ولا واحد الحرف. مثلا بغيت نعرف البوزيسيون ديال هاد سمير، فكاين واحد الفونكسيون سميتها str pose اللي هي هاد البوزيسيون هادي. فكتاخد يعني سترينغ. فعين نشوف مثلا نشوف str pose. فكتاخد هنايا السترينغ اللي غادي تقلب فيه، وكتاخد يعني علاش غادي تقلب، وممكن انك تعطيها حتى منين تبدا. وكتعطيني اول حرف، البوزيسيون ديال اول حرف لقاتو. فدابا غادي نقلبو في نيم اللي هو داك نيم، وغادي نقلبو على سمير. فإلا جينا اكتواليزينا هنايا فعطاتني البوزيسيون 7. فسبعة هنايا إلا جيت حسبت هنايا عندي هنايا 4 2 6 ولا سباس قلنا يعني البوزيسيون كتبدا من الزيرو. فالبوزيسيون كتبدا من الزيرو. فهذا زيرو، هذا واحد، هذا جوج، هذا 3، هذا 4، هذا 5، هذا 6 لسباس 6، بينما اس 7. فكيعطيني البوزيسيون، أول بوزيسيون ديال أول حرف هي اللي كيعطيها لي. فعطاني هنايا 7. فهاد الفونكسيون هادي قلنا كتعطيني البوزيسيون، حيدوها من هنايا. كاين واحد فونكسيون اخرى هي مثلا الا بغيت انني نرومبلاسي مثلا شي كلمه داخل شي مثلا شي جمله. فمثلا بغيت نبدل هاد سمير هادي، فعندي مثلا str تيري replace اللي هي هادي. فريبليس كتاخد لي مثلا انا نعاود حيت انا كنسى هاد لي فونكسيون فيهم بزاف ديال. فعندي الميكسد سيرش والميكسد ريبليس وعاد الميكسد سابجكت. فعندي الميكسد سيرش فيعني الكلمة اللي غادي نبدلها على سمير، وعندي موراها الريبليس فغنبدلها مثلا بأمين. وعندي عاد منين فين غادي نقلب، فغادي نقلب في النيم. فمني غادي نقلب في النيم، فدابا إلا جيت اكتواليزيت دابا هنايا فخصو يعطيني الصمدي أمين. فهو عطاني الصمدي أمين، يعني هاديك سمير بدلها، قلب على سمير لقاها وبدلها بأمين. فهذا هو يعني نتوقفو هنايا. فهادو هما لي فونكسيون يعني اللي تابعين للسترينغ. ففهاد الدرس هذا شفنا كيفاش نانكريمونطيو، شفنا كيفاش نديرو ديكريمونطاسيون، ومن بعد شفنا هاد السترينغ. يعني شفنا شي فونكسيون سترينغ، شفنا كيفاش نجبد الطول نتاع كلمة، كيفاش نجبد البوزيسيون ديال واحد الكلمة ولا واحد الحرف، شفنا كيفاش نرومبلاسي يعني واحد الكلمة. فغادي نتوقفو هنايا. في الدرس القادم ان شاء الله غادي نشوفو حوايج اخرين جداد. فما تنساش دائما جيم بارطاجي. السيت ديالنا هو هذا، الدروس
والدورات هما هادو. كاين الدروس بالفيديو هنا. ما تنساش تابونا عندنا في لاشين، ودائما جيم بارطاجي، ونشوفو في الدرس القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.